السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسيرنا اليوم عن رؤيا شعر الساق في المنام، ونبدأ ببسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. تفسير حلم شعر الساق للبنت العزباء. إذا رأت الفتاة العزباء في منامها شعر الساق وكان الشعر خفيفا، فالرؤية تدل على بعض الإزعاجات البسيطة والمسائل الصغيرة أو القوة والسيطرة، وفي حالة كان شعر الساق كثيفا فالرؤية دلالة على القهر والجور والظلم والمشاحنات والنزاعات والخلافات والمشاكل في حياتها. تفسير حلم شعر الساق للمتزوجة. إذا رأت المرأة المتزوجة في منامها شعر الساق وكان الشعر خفيفا في الرؤية تشير إلى فرض رؤيها وبسط سيطرتها، وقد تكون الرؤية دلالة على تقصيرها في العمل أو في الواجبات والعبادات والطاعة. في حال كان الشعر كثيفا فالرؤية تدل على المشاكل الزوجية القائمة أو مرورها بضائقة مالية عرضية. رؤية شعر الساق في المنام للحامل. ترمز رؤية شعر الساق في منام المرأة الحامل إلى إنجابها لمولود ذكر والله أعلم، وقد ترمز رؤية ذلك إلى القلق والتعب والإرهاق والمشاكل الكثيرة في حياتها، وربما تكون الرائية إشارة إلى إهمال الحالمة لصحتها وعليها إعادة النظر بالنظام حياتها. رؤية شعر الساق في المنام للمتزوجة. تشير رؤية شعر الساق في المنام بالنسبة للمرأة المطلقة إلى الضغوط النفسية والمادية التي تؤرقها خلال هذه الفترة وعدم شعورها بالقناعة والرضا عن حياتها، وهي دلالة على نشوب الخلافات ووقوع المشاكل مع أهلها أو مع المحيطين بها. رؤية شعر الساق في المنام للرجل. عندما يرى الرجل في منامه شعر الساق وكان الشعر كثيفا فالرؤية تشير إلى القوة والشجاعة والجراءة والبؤس والتجدد وإلى الزيادة في الأرباح والإنتاج إذا كان من أصحاب المهن الحرة. في حال كان الشعر خفيفا فالرؤية تشير إلى نقص الثقة بالنفس وقلة الرزق والمال والشعور بالضيق.